Celui qui veut ridiculiser ou humilier l'Algérie مازال ما ولدتوش امه بعباره شعبيه. Les OQTF on les a refusés à un ministre اللي كان parce que ce ministre là il se permet de prendre des Algériens que j'ai juré de protéger في القرآن وفي الدستور. يجي يهزوا يديروا في الطياره ويقولوا رجعوا لبلادهم. سيد راه عنده حقوق، سيد راه عايش في البلاد نتاعك، راه عايش 10 سنين 12 سنه 13 سنه، عنده حقوق، اعطيه الحقوق تاعو، فوتوا في العداله. لما العداله تؤمر باش يغادر فيه استئناف، فيه اجراءات، وانا بيني وبينك اتفاقيات على اساس ان الانسان اللي تبغي تطردو خبرني، ودايرين اجراءات باش القنصل يمشي يزور